سلام الحباب ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى انكم تكونوا على خير وبخير. اليوم جبت لكم واحد الوصفه خطيره جدا اللي هي ديال الكحبه. الناس اللي عندهم الكحبه عامره كتضرهم في صدرهم وكيحسوا بلي صدرهم كيحرقهم من بعد الكحبه، هاد الوصفه طبيعيه ان شاء الله باذن الله غتهنيك من مشكل ديال الكحبه. الوصفه فيها الشريحه، كي كتشوفوا الشريحه انا خديتها رقدتها في الماء تقريبا واحد الساعه. من بعد من هذيك الساعه ما رقدتها في الماء قطعتها على هذا الشكل، درت معاها دريسات ديال الثومه كتبقى على حساب الناس اللي تقدر مثلا غتعطيها لوليدات صغار ما غيتحملوش المذاق ديال الثومه ما يكثروهاش. انا درت تقريبا كبش ديال الثومه كامل هنايا على رابعه الشريحه وكبش ديال الثومه، قطعتهم درتهم في هذا الكسكاس على الكاسرونه وفورتهم. يعني هنايا بلا ما تحتاجي انك ديري البرمه ولا الكوكوط ولا هذه، فقط كسكاس درت تحت منه كاسرونه فيها الماء غليان ورديت عليها طبيصيل وخليتها كتفور مده نص ساعه. من بعد ما فارت ليا الشريحه هي والثومه غادي ناخذها غنطحنها مع كاس ديال زيت العود، وغادي نردها فوق البوطه. من بعد ما غنطحنها غنديرها في واحد الكاسرونه وغنردها فوق البوطه ان شاء الله تقريبا واحد 5 أو 10 دقائق على نار مهيله جدا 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 باش نحيد منها كاع هذاك الفائض ديال الماء اللي خضات من بعد التفوار، باش الا احتفظت بها في الثلاجه او في البيت عندي ما تخسرش لي الوصفه وتفضل عندي ناجحه ان شاء الله باذن الله. انا نطحنها ونديرها في الكاسرونه نردها على البوطه ونرجع معكم ان شاء الله. هذه هي الشريحه اللي طحنت مع الثومه والزيت. انا تقريبا خضات لي هذيك الكميه ديال ربعه ديال الثومه، ربعه ديال الشريحه وكبش ديال الثومه، خضات لي تقريبا كاس ونص ديال الزيت هو اللي خلاها انها تطحن لي بحال هكا. دابا غنديرها فوق البوطه مده ما بين 5 دقائق حتى ل 10 دقائق على نار مهيله على حسب الشريحه ديالكم شحال خضات لكم ديال الماء، حيت ما تنساوش راه حنا رقدناها في الماء في الاول ملي كانت باقا ما مفوراش، فرقدناها في الماء باش تحيد منها الغبره ديالها تقريبا واحد الساعه. من بعد فورناها يعني الشريحه ديالنا هازه الماء. في هذه المرحله هذه الا درناها هكا في قراعي وبدينا كناخذوا منها، من بعد واحد يومين ولا 3 ايام غتلقاو ولات فيها الريحه وبدات كدير الغمال من الفوق. فمن الاحسن في هذه المرحله نردوها فوق البوطه كتعاود تكمل الطياب ديالها وكتنشف نهائيا من الماء اللي كاين داخل فيها حتى كتبقى واقفه غير في هذاك الزيت العود اللي حنا درنا فيها. شوفوا هنا العافيه كيفاش دايره، هي عافيه مهيله جدا جدا، هانتو عافيه مهيله. وحطيتها على البوطه وغادي نسعن بهذه المعلقه ديال الخشب وغنبقى كنحركها باش ما تحرقليش وفي نفس الوقت يتحيد منها كاع هذاك الماء اللي فيها. وهذه هي الوصفه ديالنا. كي كتشوفوا البخار كيطلع يعني كيحيد كيديجاجي كاع الماء اللي كاين فيها والزيت تعزلات الفوق. شوكي انا راه بقيت كنحركها، هانتو راه ما تحرقات لي ما والو، بقيت يعني مقابلاها ما بعدتش عليها وانا كنحرك وكنحاول الا بانت لي شي طريفه شي طريف ديال الشريحه اللي باقي ما تطحنش ليه في الماكينه كنورك عليه
وحتى بهذه الطريقه كنعاون ان حتى الماء اللي كيكون فيها لداخل كيخرج. انا صافي بقات لي واحد 2 دقائق ونطفي عليها. صافي هنا في هذه المرحله ملي كتطفي عليها كتخليها تبرد، ومن بعد كديريها في شي بواطه اللي كتسد مزيان ولا قريعه ديال الدجاج وكتحتفظي بها بالثلاجه. الوقيته اللي كتبغي تاخديها هي من الاحسن تاخدي معلقه كل ليله. ملي تبغي تاخدي معلقه منها غتاخدي معلقه وتديريها في شي معلقه اخرى كبر منها، القياس ديال معلقه ديال اللي كنشربوا بها السوبه، وديريها في معلقه كبر وحطيها فوق البوطه غير دفيها شوي تكون العافيه ميله غير تدفى لك هذيك الشريحه مع الزويته ديالها باش ما تاخديهاش بارده اولا تعطيها للوليد ديالك وهي بارده وتاخديها ان شاء الله. نتمنى من الله ان هذه الوصفه تعجبكم ويكون فيها شفاء ان شاء الله باذن الله. وصفتنا اليوم وصفه الشريحه والثومه وزيت العود المشكل ديال الكحبه ها هي سالات. الى عجبتكم الوصفه وعجبكم لا فيديو ما تبخلوش عليا بواحد جيم وواحد الكومونتير يكون زوين ان شاء الله باذن الله. وما تنساوش تابوناو معايا في لاشين ديالي وتبارطاجيوها مع الناس اللي عزاز عليكم.